هانتوما البنات، الفيديو السابق كنت وريتكم هنايا الكماله ديال الثوق كيفاش جات الحصيرة ديال الرنده. ودابا ان شاء الله غادي نخدم معكم هنايا الفتحة ديال الجلابه. نشد بحال هكا هاد البانكلات نحيدهم، وغادي نقلب الثوب. كنردو الوجه الدخلاني الفوق. غنشد نحيد هاد الخيط هذا اللي نشبت به، غادي نحيد ثاني. هاد الخيط هذا حتى هو نحيد. هانتوما حيدت جوايه بجوج. باش غادي ندير، غادي نشد وغادي نرشم هنايا بالستيلو الخط يجيني هكا عوج بهاد الطريقة من الغريزة. هانتوما غير تابعوا معايا ان شاء الله وغادي تشوفوا الطريقة باش غادي نقطع الثوق. هنايا راه خليت الخيط ما خدمتوش هنايا الحاشية ديال الثوب، خدمت الغريزة اللي موريه على الثوب وخليته حتى نقطع الثوق. عاد غادي نخدم هنايا في الحاشية باش ما يتقطع لياش، باش ما تقطعيش الخدمة. كنشد بحال هكا السيلو وكنرشم هكا، كنمشي عوجه ما كنمشيش نيشان، كنرشم هكا عوجه. وغادي نقطع غير بالمقص الصغير. حاولوا باش ما تشدوش الثوب التحتاني، شدوا غير الحاشية الفوقانيه بهاد الطريقة ديك الثنية. غتشدوا غير الثنية الفوقانيه البنات. وكما قلت لكم البنات المقص الصغير هو باش غادي تقطعوا، الا قطعتوا بالمقص الكبير يقدر تدخلوا في الثوب وهنايا لداخل. صافي كنشوف واش غتقلب ليا. والجهة الاخرى ثاني غادي نقلب عندي بحال هكا الثوب، غادي نمشي ثاني على حد الغريزة وغادي نرشم رشيمه عوجه ثاني بنفس الطريقة بالستيلو. ها نتوما كندير ثاني الخط بالستيلو عوج، كنمشي هكا بحال المثلث، نمشي على حد الغريزة وغادا وهابطه عوجه. وغادي نقطع ثاني بنفس الطريقة، نحاول نشد غير الحاشية الفوقانيه. ركزوا البنات باش ما تشدوش الثوب من التحت. واحد المرة وقعت لي انايا فواحد البياسه كنت زربانه وشديت الثوب التحتاني قطعته. باش تكونوا كتقطعوا هاد الفتحة هادي تفينيوها ضروري، ردوا البال مع الثوب التحتاني، حاولوا تشدوا غير الفوقاني ديك الثنية الفوقانيه، وتحاولوا ثاني ما تدخلوش بالمقص بزاف في الحاشية ديال الثوب هادي، هاد الحاشية هادي. وتحاولوا تاني ما تضربوش الغريزة في الجنب ديال الغريزة. كانت واحد الاخت قالت لي واش كتقطعي فوق الغريزة؟ هانتي اختي راه كنقطع فوق من الغريزة، ماشي كنقطع الغريزة ديال الرنده اللي عندي في الحاشية، يعني ماشي فوق الغريزة. نتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة. هانتوما الناس غادي نجبدوا هذا الخيط هذا كنا رتقنا من الخدمة ديال الثوق باش ما نقطعوش. وغادي نقطع هنايا واحد شوية في الثوب نقصو تقريبا، غادي نخلي كما قلت لكم واحد 2 سنتيم ولا سنتيم ونص. غادي نقطع هادشي اللي زايد عندي. هانتوما الجهة الاخرى حتى هي نفس الطريقة. ضروري هاد الخيوطه كنجبدوهم. غادي نقطع ثاني هنايا، نخلي تقريبا كما قلت لكم 2 سنتيم ولا سنتيم ونص، يعني الجوايب بجوج كنخلي فيهم نفس العبار. باش غادي ندير البنات. غنشد بحال هكا الثوب ديالي. ها نتوما البنات، يعني الثوب كنقلبوه على الوجه ديال الرنده، وغادي نشد بحال هكا الثوب وغادي نتنيه جوج تنيات، ونشد هنا بالبانكله. والثوب كنقلبوه كما قلت لكم على الوجه ديال الرنده، وغادي نمشي مع السطر نيشان على حد الغريزة. هانتوما البنات ضروري تديو هاد الثنية هادي على حد هاد الغريزة هادي، وغتمشيو نيشان بالسطر. صافي وغنشب حتى ندوز فيه لوغلي. صافي وصلت هنايا الفوق، غادي نعقد الخيط ديالي بهذه الطريقة. الجهة الاخرى ثاني البنات غادي نقلبها يعني بهذه الطريقة، غادي نشبها من الفوق. غنشد ثاني بالبانكله هنايا، وغادي نبدا الثنية من الفوق من جهة ال col. كنتني تاني الثوب على جوج، ونحاول ندي ديك الثنية نيشان مع الغريزة. صافي وغادي نشب بهاد الطريقة. غنحاول نشد عاوتاني هنايا الفوق باش تحكموا في الثنية مزيان. من هنا تاني كندخل هاد الحاشية من التحت بهاد الطريقة، غادي نشدها بحال هكا باش ما تبقاش، باش ما يبقاش داك الخيط مشنتف. غادي نحاول غير بشوية. صافي غادي نعاود ثاني الخيط. حيت هاد الخيط البنات من بعد غادي يتحيد، غير شديت به دابا الثنية ديال الثوب. يعني غنخدم الفتحة، غادي نشب هنايا هاد الحاشية باللون ديال الثوب، الخيط باللون ديال الثوب. دابا لاحظوا معايا اش غادي ندير. غادي نقلب دابا الثوب بحال هكا البنات، وغادي نشد هنا بالبانكلات. نشد ثاني هاد الجهة، وغادي نشد ثاني هنايا. مشات لي البانكله غنشد غير بالبره، وغادي نخدمو بالمقلوب دابا البنات. غنخدمو على الداخل ديال الجلابه الفتحة. هانتوما الا شفتوا الوجه الدخلاني هو اللي رديت الفوق، الوجه اللي كيكون عندنا الفوق ديال الراندا والثوب هو اللي رديت لتحت، لان الفتحة كتخدم مقلوبة. هانتوما غير لاحظوا معايا ان شاء الله غادي تفهموا الطريقة. وهاد الخيوط البنات بلا ما نطول عليكم الفيديو غادي نحاول ندخلهم بالبره هنا في الحاشية ديال الثوب باش نخدم عليهم باش ما تحلياش الراندا. ضروري. ندخل الاول وندخل الثاني، عاود هنا بقى لي غير واحد ندخلو، وهذا غنخدم به هنا الوسط. هانتوما البنات هذا الخيط اللي كان بقى لي انا فاش خدمت الثوب حتى هو غادي ندخلو هنا في الحاشية ديال الثوب بنفس الطريقة اللي دخلت به الاولين، الا ما غيكمل لياش السطر ديال الخدمة على هاد الغريزات حيت شفتو قصير. اللي دخلته بنفس الطريقة اللي دخلت هادو اللي جبناهم من هنا فاش كنت كنقطع الثوب.